قدام عيني والله شايف الدورات دي. البنت عندها صداع رهيب وراسها وجعها جدا، عمل بايده كده قال لها كده الضغط بدأ ينزل. طب يا جماعه ده الف باء سحر. كل رمز إله طاقة سحرية تقدر تنادي ال ال الخدمة تبعت هذا الرمز أو الخادم تبعت هذا الرمز، فلكل رمز إله خادم أو إله ماستر. هذا الماستر مثلًا في عنا اللي هي دايكوميو مثلًا، هذا الرمز هو خاص بالattunement أو اللي هي الوعي، إنه أنا أعمل إنه أنا أعمل وعي، أنادي الإجريجور الخاص أو الجن الخاص باللي هو رفع الوعي عندي حتى أقدر أعمل سكان مثلًا للدكتور هيثم، فأنا بارسم هذا الرمز وببلش فعلًا إنه أدخل، وهذا الرمز بالمستوى الثالث، هذا المستوى اللي هو اللي بيفتح خلص هذا الإنسان خلص، يعني المستوى الأول والتاني ممكن الإنسان يهرب منه، يعني عادي إنه لإنه الرموز تبعتها يعني أخف شوي، هداك الرمز التالت خلص أنت قدّمت ولاء عقد، خلص كتبت عقد، قربان. خلص أنت العقد رسمي. ف يعني مثلًا في عندنا مثلًا هذا الرمز مثلًا اللي هو telepathy، وعلى فكرة دليل إنه سحر، إنه كان ممنوع نهائيًا نحن نبعت أي طاقة أو أي إجريجور خادم لأي شخص عن بُعد إلا بإذنه. يا الله. يعني ما ابعتش الكينونه او الخادم من الجن الا باذن الله. لازم أحكي معه تليفون أو أبعت له مسج أو شي هيك إنه أنا هلأ بدي أعمل لك علاج عن بُعد، فتقبل، إذا حكى أقبل بيفتح الportal وبيفتح اقبل يعني كده قبل. أدى قربان. اه. وطبعا بس انا عارف كلام مهم جدا والله، بس كلمه قباله اصلا من كده قباله، من جذر لغوي قبله، لان معروف العبريه قريب من العربي. فالقباله السحريه اليهوديه هي كده قبله اقبل. فانا لو قلت اقبل هذا الخادم او هذه الكينونه، انا قدمت القربان. نعم، فالخادم ساعتها هيشتغل معايا. صحيح. مهم جدا. اتفضلي يا فندم. نعم. القبول والتلقي يعني هي. بالظبط. نعم. أيوه ف فكل رمز إله خادم، وهلأ بالمستويات ال4 و5 و6 و7 و8 و9 هادول بيشتغلوا على الخُدّام اللي أعلى، يعني أنت المستويات هي على فكرة مو مستويات قوة أكتر، هي مستويات مين اللي بيساعدك أقوى. يا الله. يعني أنت بتتدرّج، يعني هداك بيكون مثلًا إذا شبّهناها مثلًا بالشرطة، هذا شرطي مثلًا، بعدين بصير عميد، بعدين بصير هيك يعني عرفت كيف؟ ترقّي رتب. يعني نعم. رُتب، فهذا الجني مرتبته أعلى، نعم. حتى يصيروا بالمرتبة 8 و9 بتصير الرموز متحركة dynamic. هاي الرموز الdynamic بتنادي يعني هاي بنشتغل على بأبعاد، يعني سرعة البرق و الأش ال ال الم وإحنا بنعالج بنقدر إنه ييجوا بسرعة، ييجوا يعالجوا وبحس فيها المريض، وهي بنشتغل عليها لتغيير قال يعني إنه الجينات، ونغيّر ونعالج الكانسر، ونغيّر الأمراض النفسية مثل الOCD والصرع. تغيير وهمي طبعا كاذب. طبعًا، لإنه ما في حدا على فكرة اللي صار معه رجع، أو اللي هذا أو وهمي، أو إنه تعالج جسمه بجسمه، يعني هي في كتير حالات إن شاء الله رح نحكي عنها أكتر بالتفصيل، إنه إمّا الجسم عالج حاله بحاله، بتعرف كيف على مَر الوقت الجسم عنده قدرة إنه الشفائية أو بإذن ربنا طبعًا سبحانه وتعالى، أو إنه وهم الplacebo effect كتير يعني أثره كتير كبير. وقاد الشيطان يشتغل، ما هو برضه احنا زي ما سحر قلنا. التخيل، بالضبط. احنا الشيطان قلنا، يعني احنا قلنا الشيطان ربنا جعل له سلطان على من تولاه. سحر التخيل. إنما سلطانه على الذين يتولونه. أنا في واحد من أشهر المعالجين بالطاقة في العالم الإسلامي، ألف عين، ده في دوراته في دبي بيعمل بإيده كده وبيقول للبنت جاهزة؟ تقول له آه. عملته أنت كده قدمتي القبول، قبلت. فبيعمل بإيده كده، أنا قدام عيني والله شايف الدورات دي. البنت عندها صداع رهيب وراسها وجعها جدا، عمل بإيده كده قال لها كده الضغط بدأ ينزل. طب يا جماعة ده ألف باء سحر. يعني ده ألف باء أعمال سحرية تمارس علنا في العالم الإسلامي. صح. وأنا باحاول باجمّع كلامِك على فكرة عشان برضه بعض الناس هي أنا لأن أنا كمشاهد باسمع الحلقة، أنا عارف في حاجات المشاهد عايز يفهمها، فأنا سامحيني لو باقاطعِك لا، كتير في. لا سامحيني بالعكس، في هذا الأمر والله، لأن باحاول أجمّع حاجات. بالعكس بتشكّر. النقطة برضه قُلتيها إن كتاب يُكتب بالإيد وما إلى ذلك، لازم برضه وأنتم أستاذتنا في هذا الباب إن الوحي وحيين.
لأن الشيطان بيحاول يتشبه بالله من ساعة ما طرد من الجنة، من ساعة الطرد من الجنة بيحاول يتشبه بالله، عمل عرشه على الماء، جعل لنفسه طبعا كله بإذن الله عز وجل، يقدر إن هو يوحي، وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم. فالشيطان ليه وحي في الإنسان. طب كيف أفرق؟ هم نفسهم أهل الغنوص ريحونا، قالوا يا إخوانا الوحي وحيين، في وحي إيزوتريك، وحي داخلي خاطر داخلي بهذه الأفكار، وفي وحي خارجي ده مش بتاعنا احنا خالص، ده إن هو بيأتي على الأنبياء، ده وحي خارجي في النور، ما فيهوش بقى الخفاء والظل والحاجات لا، ده وحي خارجي في النور، يوحي الله إلى أنبيائه عبر هذا الوحي، وحي ظاهري خارجي في النور، مدعوم ببراهين على صحة الرسالة ومعجزات تخرق النواميس. علشان برضو المشاهد، انا عارف في اسئله في ذهن المشاهد، فانا بحاول المها له يعني لان بعض الناس يقول كده الشيطان له قدره، قدره بقدر. الفرق بين الساحر والنبي الذي له قدرات زي ما حضرتك ذكرت، ترسيل خادم اذا قبل او ما الى ذلك، ان الشيطان مهما اوتي من قوه لن يكسر ناموس كوني واحد، يستحيل يكسره. سحر تخييل او تاثير في اطار كوني، في اطار ناموس الكون. لكن شرط المعجزه العكس، شرط المعجزه ان هي تكسر ناموس كوني، والا ما كانت معجزه. يعني فرق السحر والنبوة أن الساحر كله في إطار التخييل واللعب في إطار نواميس كونية، لكن المعجزة تكسر ناموس كوني، تخرق الناموس، وده معجزات الأنبياء. فإذا الفرق بين الإيزوتيريك والإكزوتيريك، إيزوتيريك الغنوص اللي هو علوم الشياطين والسحرة والقبالة وعلوم الطاقة المعاصرة والعصر الجديد وكل هذه الأمور، دي علوم تنبني على أن أقدم قربان، ولما أقدم القربان تأتيني خدمة، لكن في إطار كل غنوصي داخلي. لكن النبوات خارجية في النور، مؤيدة من الله عز وجل بمعجزات تخرق نواميس كونية. علشان المشاهد الكريم، أنا عارف الآن بيطرح أسئلة، طب أنا الشيطان يعني الشياطين بقى بهذا التملك؟ لا، وأنت أستاذة في هذا الباب وأكدت علي قبل اللقاء، نؤكد على أن الشيطان ضعيف أصلا، والشيطان كيده ضعيف، وليس له أثر على الإنسان إلا لو قبل القبالة، فتح